اللهم ارحم من سكنوا القبور وفارقوا الأهل والدور، فإنك أنت العزيز الغفور. اللهم ارحم كل غال فقدناه، وأنزل عليه ضياء في قبره، وسعة تؤنس وحشته. اللهم إنا نسألك يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا الدهون، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار، وعدد قطر الأمطار، وعدد ورق الأشجار، وعدد ما يظلم عليه الليل ويشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل إلا يعلم ما في قاره وسهله، ولا بحر إلا يعلم ما في قاره وساحله. حسان سالم.